هذا من الفضائل اللي يقول عبد الله، انك تغرس في الجنه. الحين كل يوم يسولفون هنا ومزرعه ودي اشتري مزرعه مبالغ باهظه، وايضا مزرعه ما تستحق انك تتعب عليها. تقدر تسوي مزرعه في الجنه ب5 دقائق. الان سبحان الله وبحمده كم تاخذ منك دقيقه؟ دقيقه ونص، 100 مره لك 100 شجره في الجنه. الحمد لله 100 مره 100 شجره، 400 شجره، 500 شجره، ملايين النخيل، ملايين الاشجار، ما لذ وطاب في ذكر الله سبحانه وتعالى.